طيب بس مرقنا مرور الكرام انه انت كنت تغني هندي انت وصغير؟ ايه. فيك بعدك مذكر كيف؟ ايه بعدني. والله؟ والله لا عم تمزح. حياة الله. شو؟ كنت فوت احضر الفيلم 4-5 مرات. كان في غنية كثير مشهورة حتى عملها صديقي وحبيبي وقتها، كان معنا توني حنا، الله يعطيه الصحة يا رب. توني حنا ملحنها؟ لا لا غنى. غناها بالعربي. إيه. بس أنا بقولها بالهندي. أعطيني مجال أقول لحالي شو بدك. كان يقول شامي كابور كان اسمه، أعمل شعراتي مثله هيك. شو اسمه؟ شامي كابور. شامي كابور. ايه، أعمل مثل ألفيس بريسلي وشامي كابور. إيه. فكنت أقول جاهي كوي موتي جانكلي كهي هوكي جوكي موتي جانكلي كهي. والله العظيم. لا لا شو بس تعرف كفيها. جاهي كوهي موتي جانكلي كهي هوكي جوكي موتي جانكلي كهي جاهي كوهي موتي جانكلي كهي هوكي جوكي موتي جانكلي كهي هوكا كهي كهو، ما بعرف اللي. لا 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 لا. طيب هيدي شو معناتها الأغنية؟ ما بعرف شو معناتها. شو معناتها الأغنية؟ ما بعرف شو معناتها. مش انه طبخ او مش انه كاري و كان في غنية عاطفية كنت غنيها هيك حس فيها كثير. شو ليك برياني؟ ابشعر بدني انا على معناتها. شو؟ ابشعر بدني. ابشعر برياني انا، ابشعر برياني مش بدني. كان في غنية حبها كثير هشام. كمان هندي؟ ايه ايه ايه. انا وماشي غنية بالليل، فمرة بيي نزل ضربني. ايه انه عيب تغني بالشارع، كانت تقول اعطيني الري بس. ميريات شبخي ميريات شبخي ميريات شبخي ميريات. ايه تصبح على خير يا حبيبي، هيك كنت اعرف معناتها. تصبح على خير. بس مش حرزانة تاكل كف كرمالها بصراحة. لا ماشي بالطريق بطرابلس، بطرابلس تغني بالطريق عيب. في اليوم هجمة لهجات، انت غنيت مصري وغنيت لبناني، في هجمة لهجات اليوم بالموسيقى، بغنوا عراقي، بغنوا خليجي، وبغنوا مغربي، انت كنت سباق بهذا الموضوع. انا ايه، لانه جينا بوقت نحن ما كان في كثير اصوات اخواننا الخليجيين والعراقيين. اكيد، لا وما كان في بعدين كان في اصوات معينة، ما كان في ميديا، ما كان في اعلام، ما كان في اعلام. واحد طلع بالخليج ما بنعرف فيه. حتى المغربي كان في اصوات جميلة جدا وما كنا نعرف فيهم. انا اول فيلم عملته مع عبد الهادي بالخياط ونعيمه سميح، غنيت خليجي لملحنين خليجيين. واو. يعني وهواه قل لي متى اشوفك ويا منيتي. يا قل لي متى اشوفك، هديه بتموت. اعطينا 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 بلا ما نحكي انا لا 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 لحظة لحظة، هاي انا بعرفها، انا بعرف. اعطيني الله، عم بمزح شيء شو اغنية معي على الفا. قل لي متى اشوفك يا كامل وصفك. لا تعلم وصفك. انسى الدنيا ساعة ما اشوفك، قل لي متى، قل لي يا سيدي المضاني، قل لي متى اشوفك يا كامل وصفك، قل لي متى، قل لي ما تسمع ظروفك، انساس الدنيا ساعة ما اشوفك، قل لي متى، قل لي يا سيدي المضاني. هلا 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 هلا. كثير يا زلمة والله العظيم تاثرت. بدي وجه تحية عن جد، بدي وجه تحية، بدي اقول لامي ان شاء الله تكون عم تحضر، طول بعمرها، ولحماتي كمان تحضرني لانه هول اغاني كثير بتحبهم. كمان بدي سلم، بدي اقول لمدرسة الليسيه عبد القادر انه تذكرتك كثير هلا، كثير تذكرت اصحابي بالمدرسة. بتعرف هالاغاني، تذكرت كل اصحابي والمدرسة وهيك. خلص انت هون، انت هون الله يخليك والله.